والله شفقت على مدرب المنتخب المغربي، شو بمد ايده واللاعبين ولاعيبه الاردن شكلهم زعلانين ما رضوا يسلموا عليهم. هون انا متاكد انه الجماهير الاردنيه مش راح ترضى باللقطه هاي، لانه لازم يكون بين المنتخبات العربيه روح رياضيه اكبر من هيك. مش حلوه والله. ادري منو انت ارجنتين، برازيل، فرنسا، منو انت؟ منتخب المغرب اللي محقق رابع العالم وبطل العالم للشباب، بطل كاس العرب، واسماء ونجوم، كل تواضع واقفين ومسوي لكم ممر شرفي يا منتخب الصدفه، تجون ما تسلمون عليهم؟ لا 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 لا, لا. تصرف غير سليم من لاعبين المنتخب الأردني. مدرب المنتخب المغربي حاول يحييهم، تجاهلوه بشكل غريب. مو هاي أخلاقنا ولا هاي أخلاقكم يا أهل الأردن، نعرفكم شنو. بعدين يزيد أبو ليلى بالمباراة الماضية هو اللي انتقد الكبرياء وانتقد سالم الدوسري ويقول ما سلم علينا زين. لا لا لا، مو صحيح مو صحيح. أنت خسرت، بس خسرت مرفوع الرأس، خسرت بشرف. هذا التصرف غير مقبول. لقطة مستفزة يا جماعة، عدم مصافحة لاعبي الأردن للمدرب المغربي بعد المباراة لقطة مش حلوة أبدا حق لاعبي الأردن. المدرب المغربي بس كان حابب يحيي لاعبي الأردن بعد المباراة. كرة القدم يا جماعة هي احترام متبادل، هي تقبل الخسارة. هذه أكثر لقطة محزنة ومستفزة في نفس الوقت، وتبين قلة الاحترام من لاعبين الأردن تجاه مدرب المغرب. مدرب المغرب مد يده لمصافحة لاعبين الأردن، مواساة لهم، إلى أنهم ما ردوا المصافحة بل تجاهلوا المدرب وراحوا لمنصة التتويج. المصيبة والكارثة مو هنا، المصيبة والكارثة حارس الأردن أبو ليلى قبل 3 أيام أو يومين مع سالم الدوسري كابتن السعودية طلع وقال رسالتي لسالم الدوسري: أتمنى التواضع، أنت لاعب كبير، قبل المباراة لم يسلم علينا بشكل جيد وحقيقة استغربنا جميعا ما قام به، أتمنى منه أن يتعلم من ياسر قحطاني. طيب أنت لاعبين منتخبك كلهم ما ردوا المصافحة على مدرب المغرب، هذه قلة احترام. ما ودي أكثر صراحة، لأن الموقف صراحة مستفز جدا للأمانة. شايفين هذا المدرب طارق سيكتوي، مدرب المنتخب المغربي اللي شارك ببطولة كأس العرب. تعرفون هذا المدرب احنا المنتخب العراقي قابلناه واجهناه بأولمبياد باريس 2024 اللي خسرنا من المغرب 3-0. كان المنتخب المغربي على طاقة ومستوى عالي، منتخب خارق، كان من الممكن انه يعني ينهي المباراة اكثر من هاي النتيجة، ولكن كانوا شوية عندهم رحمة. البارحة بعض لاعبين المنتخب الأردني بعد خسارتهم بطولة كأس العرب صراحة تصرف كان مخجل وسلوك مو حلو بدر من اللاعبين. انه مدرب طارق سيكتوي رغم انه يفايز ومنتصر واخذ البطولة ولكن كان متواضع. لاعبين المنتخب الأردني بعضهم ما ردوا السلام عليه ولا اعتبروا له اعتبار، ولا كان تصرف غير لائق وما بأي تقدير. تعرفون هذا المدرب يعني ثروة للمنتخبات العربية وللجمهور العربي. هذا المدرب أكثر مدرب متواضع، هذا المدرب خسر منتخبات كبيرة، منتخبات عالمية، وما حد تصرف وياه التصرف. هذا المدرب يستحق كل الاحترام من الجمهور العربي، لأن قدم فريق من أسماء مو من الصف الأول، ولكن ما كان اكو اختلاف بأدائهم من أداء المنتخب الأول المغربي. فشكرا طارق سكيتوي، مدرب ولا أروع. السلام عليكم، قواهم الله. شفنا مباراة البارح الأردن والمغرب، مباراة قمة بس خربت بآخر شيء. فريق أبو ليلى الرجال مدرب المغرب ما ادري يده بيسلم من كان بده يديك مسلم وما يتصلح يا أخي. منظره ما هو زين، حنا كلنا واحد. الله منظر ما هو طيب، ما جاز لي أنا شفته. لاعبين الأردن بهاللقطة وبشكل غريب جدا رفضوا مصافحة المدرب المغربي، وبالرغم أن المدرب المغربي حاول لفت انتباه اللاعب الأردني بلمسه على كتفه، إلا أنه البعض حاول يبرر تصرف اللاعب الأردني وقال يمكن يكون حزين أو يمكن تركيزه كله بالمنصة اللي كان متواجد عليها أمير قطر ولي العهد الأردني. بس اللقطة واضحة والصورة واضحة، وأكيد هذا التصرف اللي صار تصرف فردي، لأنه بعدها مباشرة علي علوان ظهر بلقطة جدا جميلة ومميزة وهو حاضن المدرب المغربي بكل روح رياضية. التصرف هذا لو كان متعمد والتجاهل متعمد، الاتحاد الأردني لازم يتخذ إجراء صارم مع هاللاعبين،
لأنه أكيد هالتصرف ما بيعكس أبدا الروح الرياضية اللي بيتمتع فيها المنتخب الأردني ولاعبين المنتخب الأردني، أيضا الجماهير الأردنية. شاوين يزيد الشالة من بعيد ما يطلع ينتقد تصرفات لاعبين منتخب بلاده. قبل يومين طلع انتقد سالم الدوسري وقال سالم سلم علينا بتكبر. هو كذاب قسم بالله العظيم، سالم سلم عليهم حاله حال اللاعبين. بس البارحة هاي اللقطة الغير اخلاقية لك هو طارق السكتيوي، انت سامع من نقول له هذا البشر خلقه واخلاق؟ اي والله العظيم خلقه واخلاق. شنو هالتواضع؟ ايش هالمدرب؟ يقول من تواضع لله رفعه. التواضع حلو. يقول من حطيت قائمة المنتخب المغربي المشاركة في بطولة كأس العرب دعيت من الله سبحانه وتعالى انه انا ما اكون ظلمت لاعب. وانتو يا لاعبين المنتخب الاردني ايش دعوه هالتكبر والتعالي؟ منو انتو؟ برازيل زمانكم؟ لك وينكم منتخب ما عنده بطولة؟ واذا صعد نهائي كأس اسيا واذا صعد نهائي كأس العرب استشنوا يا عم استشنوا. في لحظة تتويج المغرب ببطولة كأس العرب ظهر اللاعب سليم عبيده وهو ما سلمش على كابتن طارق السكتيوي، وطلعوا العالم اللي الله يهديهم ويسامحهم ويقول لك بص دي اخلاق الأراضنة والاردنيين والنشامة وبص اخلاقهم. مع انك لو تشوف لقطة زي دي هتلاقي ان عادي لعيبة كتيرة جدا من الاردن سلمت عادي على كابتن طارق، لان كابتن طارق السكتيوي شخصية محترمة. حتى ان اللاعب سليم عبيده نفسه طلع وقال لك ان انا بعتذر لكابتن طارق ودي مش من اخلاقنا وانا والله كان عن غير قصد عني، وعادي يا جماعة والله ممكن تحصل. فما لها داعي ابدا اي نوع من انواع المشاحنات ولا الفتن ما بين الشعبين. يا اردني ترى اخوك المغربي بيحبك بالزاف، يا مغربي ترى اخوك الاردني بيحبك، بس هو كشري يعني. حتى هو لو كان كسبك امبارح كان يقول لك هارد لك كابتن، فاهم؟ دي طبيعته، هو كده كشري بس يعني والله صدقني طيب وبيحبك. انت يا مغربي وانت يا اردني ما تنسوش تعملوا له فولو. البارح مور ما خلص النهائي بين الاردن والمنتخب المغربي شفنا هذه اللقطه اللي دارها لاعبين المنتخب الاردني للسكتيوي راح يخمس معاهم وما حبوش يخمسوا معاه. اوكي على بالنا انه في النهائيات الخساره تكون صعيبه ودائما الفرق ما تقبلش خسارتها في النهائيات، خصوصا النهائيات اللي تلعب فيها مباراه كبيره. لكن انا نشوف انه انت لاعب في منتخب وتلعب في بطوله كبيره لازم تكون لاعب محترف. اللاعب المحترف واللي يكون شارك في بزاف بطولات وربما يكون خسر بزاف بطولات يعرف انه هذه البطوله ماشي نهايه العالم، وانه لما مدرب الخصم يعطي لك يده تخمس معاه عادي، لانه هذا ما راحش يقلل منك ولا من منتخبك ولا من شخصيتك، وانه تتقبل خساره كما هي كما اي خساره اخرى. التصرف هذا صراحه انا ما عجبنيش، لانه كما كيصرى للسكتيوي كان قادر يصرى لاي مدرب تاع منتخب اخر. انا اشوف انه الخساره جزء من اللعبه، يعني انك خسرت بصح قدمت مباراه كبيره والعالم كامل شافك انك قدمت مباراه كبيره، كنت تخلي هذيك الصوره الجميله انه الناس تحترمك وحتى الخصم يحترمك. لانه تشوف انه سكتيوي راح يطبطب على اللاعبين رغم الخساره، لانه كان حاس وش راهم حاسين اللاعبين، حب ينقص لهم الضغط، حب يلحق لهم فكره انكم كنتوا احسن، كنتوا افضل، قدمتوا مباراه كبيره. لكن للاسف هذه الصوره انا ما نحبش نشوفها في النهائيات، وما نحبش نشوف اللاعبين يتعاملوا مع الخصوم بهذه الطريقه. رايكم في هذا الموضوع؟ دايرين عليك كي دايرين هادو دي موفي بيردون الله ينعل الراس تاعكم. مالك اونترينور قايس يدها مخلي يدها معلقه، عتاف تثبتها خسرت فينال هذه بوله اخويا، هذه بوله تربح تخسر بصح نورمال لادفيرسير جا دار لك سلام اون بليس اونترينور جا دار لك سلام، دير لها سلام ما فيها والو. علاش جايين دايرين كي الخرا دي والله العظيم. شوف هما نتوما انا على بالي نتوما ما بكم زعما اللي خسرتوا فينال، بكم اللي خسرتوا كونتر المغرب، والمغرب معدوده مع عرب افريقيا. يا مليح لكم صاي مليح لكم، والمغرب اعطوهم العصير ديال الليمون في كاس كبير هكا وما دير السلام. هذيك يدك الله يجعل ربي تنقطع كي انت كي هذوك اللي راهم جايين من موراك صاي. سكيتيوي مسكين عاقل والله لا عاقل سكيتيوي، ما ديك نهار يهضر مسكين عاقل انسان عاقل. جيتكم السلام زعما يواسيكم على خسارتكم. واش راك باغي يعطيك كوب ضرب يعطيها لك بدا يعطيها لك، ها بيعوا شويه راه وشرو كوب ضرب ونوري. كفاك تواضع يا سكيتيوي. شفت واش دار البارح لاعب اردني مع سكيتيوي؟ كفاك تواضع، انت اللور عليه، انت بروفيسيونيل، انت كاليتي سناب دراغو تراجي كونتيتي كاليتي، انت بروفيسيونيل ديجا كنت سبق لك ماركيت بيد ماراثوني، انت بالك الناس كاع تعرفك ومقادراتك وكاع واش كاين. كفاك تواضع، نتايا بروفيسيونيل. على بالي من تواضع لله الله رفعه، بصح ماشي مع هذا. شفتوا واش دار لك
شتو واش دار لك؟ والله غا عنده الحق سالم الدوسري كيما قيموش كاع. سالم الدوسري عنده الحق كيما قيموش. وما داك بدا يبكي في ندوه صحفيه، بدا يبكي سالم الدوسري وكاع منا. على بالي بلي واش دار، على بالي واش دار سكيتيوي يتواضع منا، بصح سكيتيوي ما تقدرش تتواضع مع هادو. شتو واش دار لك؟ داش اسمك ثقيل، هادي هي إلا تحترم اسمك يا سكيتيوي. كارثة والله كارثة تعبتنا. كمية الهجوم على لاعبين المنتخب الأردني من بعد هاي اللقطة إشي ما إله أي مبرر يا جماعة، وكأنه الإعلام عم بيحاول يشوه صورة لاعبين المنتخب الأردني والمنتخب بآخر يوم لإلهم ببطولة كأس العرب. بهاي اللقطة لاعبين المنتخب الأردني ما كانوا مركزين، منتخب خسر نهائيين على التوالي. شو بتتوقع تكون نفسيتهم يا رجل؟ كانوا محطمين بشكل كامل، بس ما حدا تداول هاي اللقطات. لقطة لاعب المنتخب الأردني أبو طه لما سجل الهدف واعتذر من الجمهور المغربي وحكى لهم انتوا على راسي، واللقطة الثانية لما لاعبين المنتخب الأردني سلموا بالأحضان على مدرب المنتخب المغربي. ما حدا بيطلع له يقلل نهائيا أو يشوه صورة المنتخب الأردني بهاي البطولة، لأنه من الأول حكيناها كل العرب إخوان، والأردن أثبتوا هذا الكلام بكثير لقطات. ما يا جماعة أي حد يرفض يسلم على مدرب بحجم مدرب. المغرب هذا قلة أدب، مو كورة هذه. المغرب رابع العالم، فازوا على الأرجنتين والبرازيل وإسبانيا والبرتغال. يعني شنو بعد من انتم عشان ترفعون خشومكم؟ حتى لو خسرتم واجهتوا منتخب تاريخي، المفروض تقولون الحمد لله وتسلمون عليه، مو تتكبروا.